مساء الخير، اهلا وسهلا بكم بفيديو جديد. انا اليوم موجود بمطعم جولدن كورال. يعتبر هذا المطعم واحد من اشهر المطاعم الموجودة في دالاس اللي مختصة بالاوبن بوفيه. خليكم ويانا حتى نشوف تنوع الاطباق والاصناف اللي يقدمها هذا المطعم. خلونا نذوق اول طبق، هو طبق الزلاطه، مجموعه من الخضروات. عندهم 4 انواع من الصوص. انا خليت السيزر صوص اللي هو عجبني كلش طيب، والنوع الثاني الفرنش صوص يجي لونه احمر طبعا طيب زين، بس انا عجبني السيزر صوص اكثر. وهسه وصلنا لمرحله المقبلات البارده. راح اختار اول شيء سلطه التونه، وهنا خليت التشيكن سلطه، سلطه المعكرونه، السي فود سلطه، سلطه البوتيتا البارده، الخضروات الجزر، الحمص. وهذا طبقنا هو المقبلات البارده. الشيء المميز اللي لقيته بهذا المطعم هو الخدمه. كل ما نخلص الطبق مالتنا يجون ينظفون الميز مالتنا، ياخذون الصحن القديم ويخلونا الشطل والسكينه جديده. قرأت لاحظت مكتوب عليها من اجل حمايتك. الطبق الثاني اللي هو طبق المقبلات البارده، راح ابلش بالتونه، سلطه التونه. سلطة التونه كلش طيبه، حبيتها. اجرب المعكرونه، سلطه المعكرونه.
المعكرونة بصراحة ما حبيتها، ما أعرف بيها شيء حالي. راح أجرب هسه السي فود سالاد. السي فود سالاد طيبة، سلطة البوتيتا، سلطة البوتيتا الباردة بصراحة عادية. خلينا نجرب سلطة الجزر وياكم. هم عادية. هسه راح نجرب السلطة الموسمية العادية والحمص. بصراحة عادية. أطيب شيء حبيته بهذا الطبق هي التونة والسي فود سالاد وسلطة الدجاج. وهسه وصلنا مرحلة الشوربة. عندهم نوعين من الشوربة، هاي شوربة الدجاج وهاي شوربة التشيلي. ما أعرف، أعتقد شوربة مكسيكية تكون سبايسي، فراح أروح أنا أجرب شوربة الدجاج. ما راح أخذ هواية. وهسه وصلنا للطبق الثالث. راح نجرب شوربة الدجاج. مثل ما شفتوا عندهم نوعين من الشوربة، شوربة الدجاج وشوربة التشيلي. هسه سألنا قالوا شوربة التشيلي هي شوربة مكسيكية يستخدمون بيها البهارات والسبايسي وحتى بيها فاصوليا حمراء وهيك شيء، فحبينا نجرب شوربة الدجاج. خلونا نذوقها ونشوف. بيها كريمة، شوربة الدجاج بالكريمة بصراحة زينة، يعني مو هي واو ولا هي ما طيبة، يعني شوربة دجاج بيها قطع دجاج فعادية يعني. تجربة طبقنا الرابع بهذا المطعم. راح نجرب أشهر الأكلات المكسيكية اللي هي التاكوز والناتشوز. زين، هسه راح أجرب التاكو المكسيكي. صراحة التاكو كلش طيب، خاصة الصلصة مالته والمكونات المستخدمينها بيه. صح شوية سبايسي بس مو كلش قوي وطعمه طيب. وهذا الروبيان المقلي. نوع ثاني من الروبيان يصير صغير. شوية شوية بدنا ننتقل إلى الأطباق الرئيسية. هذا الطبق الخامس، الأكلات البحرية. جبنا نوعين من السمك ونوعين من الروبيان. الروبيان مقلي مقرمش والسمك كذلك. خلينا نجربه. راح أبلش بهذا الروبيان الصغير، شوف شكله. ما ادري شيء مقلي ومقرمش يصير طيب. خلونا نذوق السمك المقرمش. عادي. وهذا نوع ثاني من السمك، اعتقد بالفرن مسوي. خلينا نجربه. هذا زين، يصير كلش طري وهش. هسه خلونا نجرب الروبيان ويا شوية عصرة ليمون. بسم الله. الروبيان هنا كلش طيب.
You have lamb? Okay. هسه وصلنا الطبق رقم 6. جبت نوعين من اللحم، عندهم البيف وعندهم اللام اللي هو اللحم البقري واللحم الخروف. خلينا نجرب اللحم البقري. اللحم مسوي على الفحم، طعمه كلش طيب. وجبت نوعين من الرز اللي هو الاصفر، وهذا ما اعرف باعشاب او شيء، بس خلينا نجربه. هذا ما طيب ابو الاعشاب. حتى الاصفر ما طيب. هسه خلوني اجرب وياكم لحم الخروف. صراحة لحم الخروف بالنسبة لي أطيب من اللحم البقري، يصير أكثر هشم. بس للأمانة اثنيناتهم زينة لأنهم مشوية على الفحم، كصوص وكاستواء كلش طيب. الدجاج المقرمش انتقلنا من طبق ستيك لحم إلى الطبق رقم 7 اللي هو طبق الدجاج. دجاج المقرمش، أجنحة الدجاج المدخنة بصلصة الباربيكيو، البطاطا المهروسة، البطاطا العادية والشجر. نجرب الدجاج المقرمش. يعني ما في طعم مميز وهيجي، بس تحسه دهن. وهسه نجرب أجنحة الدجاج المدخنة بصلصة الباربيكيو. الأجنحة فعلا طيبة، صلصة الباربيكيو نعطيتها طعم، والدجاج هش. هاي الأجنحة طيبة. هنجرب البطاطا المهروسة. ما أدري، ما حبيتها، ليها طعم ما أدري شنو. جرب الشجر. شجر عادي، ما في شيء مميز. ونجرب الوتيتا. من هذا الطبق عجبني الأجنحة المدخنة بصلصة الباربيكيو. وهسه وصلنا طبقنا الثامن، الباستا بالصلصة الإيطالية.
النودلز على الطريقة الآسيوية، ساور كريم، وهنا الرز أعتقد هم على الطريقة الآسيوية. وهسه نجرب الباستا سوا. عادية. نجرب النودلز. الصوص البي شوي سويت وطعمه طيب. والرز ما اعرف ليش الرز مالتهم محبب. ساور كريم. الدجاج هم بالطريقة الآسيوية، يعني هو يجي ويا النودلز ويا التمام. الصوص مالته سويت طيب. وهسه وصلنا للطبق رقم 9. خلونا نجرب الحلويات الموجودة بهذا المطعم. راح نبديها بريد فيلفت كيك، تكون تصير لونها حمراء وفوقها الكريم تشيز. الكيكة طيبة بس الكريم ما اعرف ما حبيته كلش. كعكة الجزر بالكريمة، خلونا نجربها. زينة، لا هي واو ولا هي ما طيبة، متوسطة. وهسه نجرب هاي العجينة، تكون مقلية ومغطاة بالسكر والقرفة. يعني شيء عادي وما ادري ما بيها طعم. نجرب الفراولة تشيز كيك، عبارة عن كيك فوقها صوص فراولة صوص، وحتى قطع مال الفراولة موجودة فوقها. كلش طيبة. راح نجرب التشيز كيك الكلاسيك العادية السادة، تجي كريمة وفوقها مزينيها بالكريمة المخفوقة. صراحة عادية كلش. أكثر وحدة حبيتها من هذا الطبق هي الفراولة تشيز كيك. جرب الأوريو كيك. هاي الكيكة كلش طيبة. قبل شوية قلت انه ستروبر كيك اطيب شيء، بس هاي تفوز على الستروبر كيك اكيد. ختامها مسك ويا الايس كريم الفانيلا والشوكليت. ايس كريم عادية. وبهيك نكون وصلنا لنهاية جولتنا هذا اليوم بمطعم جولدن كورال. تجربتي بهذا المطعم كانت جيدة، قدرت أجرب 10 أصناف متنوعة ومختلفة. يعتبر هذا المطعم خيار ممتاز للعوائل والأشخاص اللي يحبون التنوع بالأكل. ومثل ما تعرفون قناتي جديدة، المحتوى يتركز على تغطية الأحداث والفعاليات الموجودة في مدينة دالاس. أتمنى منكم متابعتي، واتركوا لي تعليق حلو ولايكاتكم على الفيديوهات. انتظرونا فيديوهات جديدة. في أمان الله.